السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا جدعان؟ عاملين ايه؟ معاكم هارلي محمود ورجعت لكم فيديو جديد. بس قبل ما نشرح فكرة الفيديو بتاعت النهارده اهم حاجة متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان لما انزل فيديو يوصلكم، وتسألوا عن النبي تحت في الكومنتات. طب يا جماعة انتوا عارفين فكرة الفيديو النهارده هنكمل اخر اكت فور يا جماعة. طبعا انتوا عارفين ان احنا في اكت فور بيبقى فيه 3 شابتر. انا لعبت 2 شابتر في الفيديو. نخلص بقى اكت فور النهارده خالص. طبعا انتوا عارفين ان كان اكت فور طويل، بس طبعا اهم حاجه ما تنسوش بقى تتابعوا المسلسل. لينك قناه يوميات هارلي تحت في الديسكريبشن يا جماعه، اتفرجوا على المسلسل. دلوقتي بقى يا جماعه نكمل اخر شابتر وهو شابتر 3. بسم الله. ايه ده؟ ايوه انت مين بقى ولا انت مين؟ ايه ده؟ Welcome to Crown ايه ده؟ ايه Childcare. اللي حصل ده؟ Lockdown has been in effect for unknown يا number جماعه المفروض دلوقتي انا days. طلع مشغل ايام بقت غير معدوده دلوقتي التليفون اهو. Listen, I've just got home and your sitter has walked out. They were supposed to feed him. He needs a... يا نهار ابيض. What are you doing out of bed? يا جماعة شفت الواد اللي احنا وديناه، الواد اللي بعتناه ده، وبعتنا له الواد الراجل اللي يقعد معاه كده وياخد باله منه. الراجل مات، المفروض ابعت له واحد تاني دلوقتي، ولا ابعت له واحد تاني ايوه. ايه ده هو واحد بس. ايه ده مش باين. انا بعته وخلاص بقى. المفروض دلوقتي اخش. يا نهار ابيض ايه ده؟ الجهاز ما بقاش عارف انا بقيت شغال قد ايه يا جماعه، والورقه باظت. ايه ده؟ الواد اختفى يا جماعه. 225 remains blind. Forget them. أبيض. المفروض All has fallen into place. أكيد في واحد هنا أكيد. المفروض أغير لون البامبرز أهو. في واحد هنا. إيه ده في إيه؟ المفروض يا جماعة آخد التلاتة وأوديهم أغير لهم البامبرز بتاعهم ده. كده زعل. إيه ده؟ إيه اللي أنا عملته ده؟ تعال تعال. أهو ده أنا عمال ما أخش أجيب إخواتك. تعال. أكيد هتلاقيهم فوق بقى يعني. لا ايه ده؟ ايه ده؟ الواد تخن تاني اهو. ايه ده هو بيفضي يا جماعة، اللي بيدخل بيفضي على طول. المفروض كان ناقص واحد وهو مش فوق. الباب اللي كل شوية بيقفل بقى. خلينا بندور على اللي بعده. احنا مشوفناش هنا يا جماعة، نشوف هنا كان جوه هنا اهو. ايه ده ماله ده؟ ايه ده ماله زعلان ليه كده؟ بخ ايه بس؟ بخ ايه؟ معلش مكانش قصدي اهو يا جماعة ينفخني. ترسع. ايه ده انت صحيت اول ما غيرتلك كده؟ يا لهوي هنعمل اختبار تاني؟ استحمى يا اخويا. طبعا ده بالنسبة له ان هو ده شاور عادي كده، انا بستحمى ويخرج يتعفرط عليا. طبعا يزعلونا دلوقتي يا جماعة وش العفريت بتاعه. يلا
ايه ده؟ ايه ده يا جماعة مخرج؟ ايه ده العلامة بتاعته جوه ايه ده مخرج؟ ايه ده راح فين؟ ايه ده قفلوا لا افتح. هنخش صح؟ يا لهوي اللي بيحصل راحوا يا جماعة بتاع الرياض الصوت ده مش فاهم. ايه ده؟ انا عايز اقرب مش فاهم حاجة. Good morning, 225. Let's clock in and begin your shift. رياض ده كده كام؟ ايه ده؟ ايه ده خش؟ That's not your card, 225. يلا بتقولي المفروض ادور يا جماعة في كل دول على البتاع بتاعي. Insert your card into the machine. كلهم مكتوب على It couldn't be simpler. الناس هياكلني. Failure to clock in will affect your sticker allocation. Time is running out. You can't do anything right. Welcome to Crown Childcare. Nurturing growth every day. Every day. Every day. ايه ده؟ ايه ده يا جماعة؟ مش عارف بيترسم تحت ده بلحة. ايه ده؟ ايه ده وانا هزرع التاني؟ ايه ده؟ هو حلو كده. ده بتقولي في تاني يا نهار ابيض. طب ما هو حلو كده. ليه تاني مكبره ليه؟ يعني والله ما تمام. Crown Childcare reminds you, اهو يعني his growth demands everything. يا نهار ابيض. ده المفروض انط. افتح باك بقى يا حبيبي افتح باك. جايز انا وقعت جوه يا جماعه. ايه ده؟ يا جماعه مش فاهم حاجه وانا في تهيؤات ولا بحلم ولا مبقتش فاهم حاجه يا جماعه. ايه ده؟ ايه ده رموز؟ يا جماعه في شكل هناك اهو. طب والباقي بقى؟ اه في دايرة يا جماعة في حاجة تانية. ايه ده؟ في مثلث اهو في حاجة تانية. ايوه دي. لا مش دي. المثلث ده. طب ايه بقى يا جماعة ناقص ده شكل بقى. فين؟ فين ده كمان؟ صح اهو يا جماعة معلش. ايه ده؟ ايه ده مش ده الماسك يا جماعة المفروض اللي انا بلبسه و شبه البتاع اللي بيطلع لي ده. ايه ده؟ ايه ده يا جماعة هو انا جماعة هو انا مش فاهم تاني.
مبقتش فاهم حاجة خالص يا جماعة. The King's Tree at last revealed to you. الشجرة دي ايه ده؟ ايه ده؟ الواد المفروض طلع ايه ده يا جماعة؟ المفروض اروح اوديه. قلت له اروح اوديه عشان الواد راح فين؟ خد يا حبيبي خد. لا مجتش عليك، خد عشان متوهش. عادي. ايه ده يا جماعة؟ أنا مش فاهم حاجة. Dispatch failed. اتعصب. Lockdown is still in effect. بيقول لي في We عطلة مش appreciate راضي your يوصل. patience. نروح نشوف ايه ده. معلش بيقول لي يا جماعة المفروض حصل مشكلة وانا ببعت الطفل ده. ابيض يتعفرت. هما يدخلوه الجهاز يعفرتوه وانا طبعا. هي عايز تطلع اقعد يا عم اقعد اتنين. انا لا اخش هياكلني. ايه ده المكان ده؟ انا عديت اصلا الشركة يا جماعة. ايه ده؟ يفتح ايه ده يا لهوي عمدي انا هارا انا يا جماعة المساحة على طول. ايه ده ربنا ما اكلت اكل حد. ايه ده يا جماعة؟ المفروض اعمل ايه؟ اهو اديكم هيعملوا لي اختبار ولا ايه ده؟ شكلي عمدي تاني ولا ايه؟ يا جماعة فتحت الكمبيوتر الجالي بتاعي ده هيعملوا لي اختبار تاني ولا ايه؟ ايوه اسمه ايه ده؟ ايوه بشوف الشجرة يا جماعة. نجحت. المفروض يا جماعة افتح البوابة. Lockdown has been lifted. Crown Childcare thanks you for your patience. المفروض اروح له صح؟ اروح له. هينفخوني. الدنيا منورة يا جماعة. ايه ده؟ انا دخلت هنا الدنيا ضلمت. الاسانسير اتفتح يا جماعة. ايه ده هو راح فين؟ مكان اسود يا جماعة المفروض بيقول لي نط. مش فاهم حاجة. ايه ده العين بتاعته ايه يا جماعة؟ Your eyes are opened, 225. Step forward and join us. المكان ده يا جماعة على فكرة أنا كنت صاحبكم ها. دلوقتي يا جماعة المفروض نروح هنا. ايه ده انضم ليهم. At last, 225 has awakened and joined us on the yellow path. ايه ده القطة اهي. My devoted, the king turns his gaze upon you. From his tree came his children, and we nurtured their growth. We fed their hunger. Now its roots, strengthened by their feast, bring him to our world. Rejoice, Dr. Arkham. The last remaining seeker is crushed.
the cat gained his trust and led a child to his refuge. Now the world door has been cast open. The Doctor is alone, adrift in ruin. Nothing will stand against us. Nothing will deny his growth. Nothing will silence his children. Soon, the king arrives. جماعة فاهم، المفروض دلوقتي في شجرة، الشجرة اللي احنا بنشوفها اللي تابعة للملك بتاعهم او الكينج بتاعهم دي، المفروض يا جماعة من نباتات الشجرة دي بتطلع على الأطفال دي، والمفروض ان هما بالأطفال دي بيحاولوا ياخدوهم وينشروهم في العالم كله عشان يسيطروا على العالم، الا في دكتور واحد بس هو اللي بيحاول يوقفهم، الدكتور اللي ظهر لنا في اخر اكت 3 ده يا جماعة، هو بيحاول يوقفهم. والمفروض ان انا كنت شغال في الشركة بهيئ العيل او الطفل ده وابعته للناس اللي المفروض هيستلموه او يربوه كده. المفروض نشوف هنا. يا لهوي يا جماعة، ده طلع بقى حوار كبير. ايوه انا عارف. We're leaving. We are leaving. ايوه ده اخر اكت 3 دي بقى. You get up. This whole place is not the face, you monstrous yellow child. On the legs. Get up. Come on. I'm so sorry, Newt. I'll fix this. It was the cat. It must have been. She was the only. I need to get out of here. I feel yellow. Very yellow. Get back. Get back. Come on. We can stop her. She doesn't know about you. You ready? We're gonna end this. خلصنا؟ المفروض يا جماعة ان اكت 5 يا جماعة اللي هيبقى خلاص اخر فصل للقصة بتاعت الطفل الاصفر دي، واللعبة دي يا جماعة خلاص هيبقى خلصنا. الصراحة يا جماعة القصة حلوة، كانت في الاول اللي هو عادي كنا رايحين نربي طفل وايام عادية، بس القصة بقت حلوة يا جماعة. وبس كده يا جماعة احنا المفروض خلصنا، وكده يا جماعة احنا خلصنا لغاية اكت 4، وكده احنا ما قدمناش غير اكت 5 اللي هنستناه لما ينزل يا جماعة نلعبه، ده هيبقى اخر فصل وهيبقى اخر جزء ينزل للعبة الطفل الأصفر دي. الصراحة يا جماعة القصة ابتدت تتطور وتتبني واحدة واحدة، الأول كانت لعبة عادية بقت لعبة حلوة. كده يا جماعة احنا خلصنا وخلاص بقى، مش هنعمل تاني الطفل الأصفر ده لغاية ما ينزل أكتف 5. وأتمنى يكون كل الأجزاء اللي عملتها عجبتكم، ولو مشفتهاش يا جماعة يعني شوفوها، يعني بجد هتعجبكم، اتفرجوا عليها كلها وإن شاء الله تعجبكم. أهم حاجة متنسوش المسلسل والمسابقة وحاجات جامده جدا، هتلاقي لينك القناه تحت في الديسكريبشن وفي اول كومنت. وبس كده يا جماعه كان الفيديو بتاع النهارده خلص. اهم حاجه متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس كل ما انزل فيديو يوصل، ولو مش شفتش الفيديو اللي فات هتلاقيه تحت في الديسكريبشن. واهم حاجه ما تنساش تخش جروب الواتساب والانستجرام والقناتين هنا وتحت في الديسكريبشن. بس كده، سلام. الواد ده غلبني معاه.